كوميديان يعمل فيلم رعب وما نضحكش. كابوس اي واحد بيعمل فيلم رعب ان الناس تضحك مش بس ان هي ما تخافش. تعالوا نتخيل معانا انك انت فيلم الانس والجن اللي هو انتاج الثمانينات بيتجاب فيه البطل كوميديان مصر رقم واحد عادل امام، وعمل دور جن، وانت مش بس صدقته انت او وجيل يعني اتلبشنا منه. عشان تفهم مدى صعوبه الموضوع ده اللي احنا واخدينه يعني فور جرانتد ان هو عادل امام عمل فيلم رعب يعني ايه المشكله وطلع فيه جن واحنا صدقنا، لا حط مكانه اي كوميديان ابيض واسود او جديد. يعني مثلا تعالى تخيل اقول لك ان هنعمل فيلم بطوله فؤاد المهندس، فؤاد المهندس عامل جن، انت ضحكت، انا متاكد انك ضحكت. عادل امام ممثل مش بس كوميديان، ممثل اسطوري. ناس كتير قوي اتكلمت على دوره في فيلم المشبوه والمشهد الشهير اللي هو قاعد ما بيتكلمش اصلا فيه ومع ذلك وصل لك كل التعبيرات. يا جماعه حب في الزنزانه يا جماعه وهو بيشاور بايده لفايزه من الناحيه الثانيه بالمنديل الاخضر، ده كان بيمثل بايده. ده بالنسبه للافلام اللي هي ما هياش كوميدي. طب تعالى بقى نشوف بقى في افلام الكوميديا يعني مثلا فيلم التجربه الدنماركيه. فاكرين المشهد هو لما اول ما شاف انيتا وانبهر وبعدين قال لي بس يا كلاب وسعوا يا كلاب، وطلع فوق طلع له في الاوضه لقى بقى كل المطار موجود، في الراجل الخليجي والراجل الافريقي والحارس بتاعه والسواق يعني بالنسبه لاي كوميديان هنا دي في فرصه لا افيهات. ده انت عندك زربيح افيهات. الراجل بيقول له جوزاني واديك 50 بقره، يا نهار ابيض، طب دي بقى عاين دي بقره مستورده دي جايه من الدنمارك دي هتعمل لك. ما هو ده بقى المنطقي يعني اي كوميديان تاني يفكر في كده. الراجل يقول له هادي ما هي عروبه يا شيخ، فيا الله عروبه يا شيخ، ده انا ممكن اعمل ارمي هنا افيهات. عادل امام في المشهد ده ما قالش حاجه، والله ما قال حاجه. يعني ارجع تاني للمشهد ده، هو فعلا ما قالش حاجه. هو قال له طيب ان شاء الله 50 بقره طيب يلا ماشي. ما قالش اي حاجه، ما ردش بافيهات. ليه؟ لان هو عبقري، او الموقف ده هو ملحه مظبوط كده، واي كوميديان في الدنيا كان مش ممكن كان يقاوم الموضوع ده. لكن هو عبقري اسطوري حتى في الكوميديا، هو فاهم ان الضحك هنا. تعالوا نتفرج مثلا على فيلم من المشاهد برضو اللي توريك ان عادل امام ده عبقري. المشهد الاتوبيس الشهير في فيلم الارهاب والكباب، والمونولوج اللي بيقوله عبد العظيم عبد الحق، هو قال له مفيش حاجه هترخص، قال له انا وانت وبعدين في عبد العظيم عبد الحق بيقول لها يا مدام ما بيقفوش في الاتوبيس بالعرض، لازم يقفوا بالطول الوقف كده. دي فرصه لاي كوميديان تاني مكانه يقول لك نقف بالعرض ونقف بالطول نرمي بقى افيهات. ما هو الراجل فارش لك ولا حاجه، هو عارف ان المشهد ده هو كده. وهتلاقي فيه نظره ثانيه كان بيتعمل عليه زوم، هو بيبتسم وبعد كده بيكشر لانه شاف مستقبله في الراجل ده، وبعد كده بيتكسف فبينزل بنظرته ويرجع ويبص له. هنا لحظه ادراك الشخصيه ان الراجل العجوز ده هو ده مصيره. فدي من ضمن الحاجات البسيطه اللي تبين لك قد ايه ان عادل امام ده يعني فاهم ده ممثل نادر، مش اي حد يعرف يعمل كده. قولوا لي ايه تاني برضو من اللحظات اللي حسيته فعلا ان عادل امام فيها يعني ممثل نادر ما بيتكررش كتير ويمكن ما يتكررش خالص.